ماشي ولا بد نكونوا élitistes باش نقرا الكتوبه، كاينين كتوبة pour tout le monde. السلام عليكم، سميتي سكينة بوزيان، انا طبيبه اخصائية في طب وجراحه العيون وشغوفه بالقراءه، وكنحاول نشارك القراءات ديالي في انستغرام. واليوم جيت نقول لكم علاش المغاربة خاصهم يقراو اكثر. الانسان اللي ما كيقراش ما كيقدرش يفكر راسو، حيت اي واحد كيجي كيبدا كيقول ليه كلمات كبيرة، des grandes phrases بحال هكذا، غادي يبدا يقول ليه قال هذا، هذا قال، هذا قال، هذا الكتاب قريتها فيه الى اخره. صافي كيقول هذا قاري، هذا عارف احسن مني، ما كيقدرش يجاوب، ما كيقدرش يكون عنده هذاك le langage ديال la discussion. يا اما les politiciens يا اما الناس اللي عندهم le pouvoir. donc خاص باش الشعب بحال قلتي خاصو باش كيكون عنده هذيك القوة باش كيقدر يعطي الراي ديالو، باش كيقدر يثبت الوجود ديالو، خاصو يكون قاري، خاصو يكون عارف اشنو كاين، خاصو يكون عنده عارف اشنو تكتب باش حتى هو كيبني الفكرة ديالو. كاين واحد l'étude كتبين بان المغاربة كيقراو 2 دقائق تقريبا في النهار. كاينه نسبه ديال الامية اللي هي مرتفعة بزاف في المغرب. donc d'emblée هذوك الناس اللي ما قارين، اللي ما كيعرفوش يقراو ولا ما كيقراوش، d'emblée هذه ما داخلينش اصلا في l'étude حيت ما كيقدروش يقراو. donc اول حاجة بعدا خاص الناس يتعلموا يقراو ويتعلموا اللغات و on s'intéresse حتى la littérature ديالها، حيتاش ماشي غير il suffit pas de savoir lire pour savoir lire des livres. كمغاربه ما قريناش واحد البيئة اللي الكتاب موجود فيها، لا في الدار لا على برا. يعني الوالدين ديالنا ما كيقراوش بزاف، الديور في المغرب ما كتلقاش فيها الكتب بزاف، وعلى برا ما كاينش مكتبات عموميه، ما كاينش الكتاب، ما موجودش لا في الزنقه، في الشارع، في المكتبات ما كاينينش. كاين هاد المساله. كاين مسالة اخرى ديال اللغه. المغاربة كنهضروا بالدارجة وبالامازيغيه، وقليل اللي كيعرف مزيان، اللي كي maîtriser لغة اخرى، العربية الفصحى، الفرنسيه، الانجليزيه، اللي هما اللي كتكتب بهم الكتب. فاغلب الناس كتجيهم مجهود كبير باش غادي يقرا هذاك الكتاب، donc ما كيديرش هذاك المجهود. واش ممكن نكتبوا كتب بالدارجة ولا بالامازيغيه؟ حيت صراحة المهم ماشي هو اللغه، المهم هو ال message اللي في هذوك الكتب، المهم هو هذاك الخيال اللي كيمكنوا هذوك الكتب وهذاك la discussion اللي غادي تنتج من هذيك القراءات. المسالة الثالثه، كاين الثمن ديال الكتب اللي هو غالي بزاف في المغرب. الدولة ما كتدعمش بزاف، كاين دعم قليل ولكن ما كتدعمش بزاف الانتاج الوطني. يعني ان هذاك الكاتبة او الكاتب فاش كيكتب الكتاب ديالو كيدير خدمته، كيكون عنده حياته à côté، وكيكتب هذاك الكتاب كيبيعو، لكن ماشي هذاك هو اللي غيوكلو طرف الخبز. وزيدون حتى les maisons d'édition باش كيعيشوا بالانتاج ديال الكتب المدرسيه، ماشي بالانتاج ديال الكتب ديال الروايات او les essais الى اخره. donc باش نحيدوا هذه المسالة خاصهم يكونوا مكتبات عموميه، خاصها تكون هذاك المجهود. كاين بزاف ديال les effets positifs ديال القرايه. كاين انك كتبني الخيال ديالك، donc déjà كتكبر السعادة ديالك بانك ما كتكتفيش بهذاك العالم اللي هو واقعي، اللي هو بعض المرات كيكون روتيني، بعض المرات هذا. donc الرواية vraiment كتمكنك انك عندك الخيال ديالك، عندك كتقدر تسافر بلا ما تمشي بعيد، كتقدر تتلاقى بناس عن طريق الروايه، ناس ما تقدرش تلاقى بهم في الحياه. كتكبر راسك حيت كتكبر المعرفة ديالك، كتقدر تزيد القدام، كتقدر تزيد les connaissances ديالك باش كتكبر راسك pour être quelqu'un de mieux. ما يمكنش ماشي ما عمرها ما يمكنش نقولوا فات الفوت لشي واحد. كنبداو من واحد النقطه. الى انت ما كتقراش مثلا ولكن بغيتي تدخل الكتب للدار، كدير مجهود واحد شوية بعدا كتدخل الكتب للدار، ولادك كيشوفوا هذوك الكتب، ils s'intéressent، كيشوفوا le papier هذا، كتجلس on peut discuter en famille. تقدر بشوية بشوية كتبدا. ما يمكنش نقولوا ما درناش اذا حنايا صافي on est foutus، pas du tout. تخلي ولادك ماشي لا خاصنا نقرا زولا، لا خاصني نقرا نجيب محفوظ، لا، خليه يختار هو الكتب اللي باغي، خليه يختار ce qui lui parle، باش بعدا كي il s'habitue au papier، كيبغي هذاك الكتاب. عاد ديك الساعات الا مشى هو vers هذوك الكتب مزيان. donc ماشي الواحد يقول soit ça soit rien، ماشي ولا بد نكونوا élitistes باش نقرا الكتوبه، كاينين كتوبة pour tout le monde. خاص غير الواحد il s'intéresse، وخاصهم يكونوا فابور في المكتبات العموميه، حيت ما يمكنش تطلب الواحد يخلص 200 درهم ولا 300 درهم في كل كتاب، ما يمكنش.